البرودكت مالي is a daily use product، وهالشيء مغري مو بس لرجال الأعمال. أي واحد يدش مصنعي ويشوفه شيء يخليهم ينجذبون للبرودكت مالي. قبل أي بصراحة كنت في المصنع، مشيت في المصنع خطوة خطوة، تخيلت نفسي وأنا قاعد أسولف لهم عن ماي باشن يعني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بس نبذة بسيطة تعطينا عن نفسك قبل لا تبتدي. سري الدين أبو خليل، طالب في ماجستير إدارة الأعمال وانتربرنور. درست هندسة ميكانيكية في الخارج، والحين دشيت في مجال ماجستير إدارة الأعمال. تفضل تقدر تبدي. مشروعي هو مصنع اسمه شركة عالم العناية الصناعية. أنا أحد مؤسسين المصنع. مصنعنا عبارة عن مصنع حائز على عدة شهادات لإنتاج مستحضرات تجميل، إنتاج هاند سوب، ديترجنت، منظفات، سانيتايزر ومعقمات لكل الأنواع، كل الأحجام وكل الألوان وكل الفريغرنسز. مشروعنا ابتدينا فيه في 2019 وفي قبل بداية كورونا في شهر، والحمد لله قدرنا أن نخلص كونستراكشن كامل للمشروع في بداية في نهاية 2020، والافتتاح كان في 2021. والحمد لله قدرنا أن نبتدي في تصنيع السانيتايزر. السانيتايزر مالنا حائز على شهادتين والمصنع، شهادة الجي ام بي وشهادة النهرة، ومصنعنا بعد حائز على شهادة النهرة من إنتاج المواد الطبية. عدا ذلك احنا الكواليتي اللي نوفرها للمستهلك ما اقدر بدون مجاملة حق منتجي من افضل المنتجات في السوق. وعدا ذلك كوستنا من اقل الكوست في السوق. بعد كل منتج عندنا نتميز فيه في من جهة العلبة، من جهة البومب، من جهة الليبل، من جهة المواد اللي تدش فيه رو ماتيريالز، كلها هاي كواليتي، والستاندرد مالنا دائما في اعلى المستويات. من وين تجيب الرو ماتيريال؟ عدة دول نجيبها منهم من الصين، في من المانيا، في من الاردن، في من السعودية. انت المصنع اهم شيء هو فيه خلط وتعبئة. خلط وتعبئة وتغليف وبعدين تصدير. المنتج منتج جيد، بس هذا المنتج ما عليه طلب حاليا، خفيف. والمنتج اللي قد يكون عليه طلب مو موجود. المصنع بيعمل عدة برودكتس. نعم. وليش اليوم بس عم نشوف الهاند سانيتايزر؟ الهاند سانيتايزر هو المين برودكت فور اس حاليا، لأن في وضع كورونا وفي هذه الأزمة كان اتجاهنا في البداية للكلينينج برودكتس كامل، وبالأخص الفوم كلينينج برودكتس، لأن إذا بتجيب بخاخ معقم أسطح ترش شيء تناثر في كل مكان. اتجاهنا كانت فكرتنا أن نغير كل هذه ونخلي كل مواد التنظيف فوم. كنت بسأل حاليا السوق المحلي هل في يعني نقص ولا في فائض من منتجات التعقيم؟ السوق المحلي حاليا في فائض، بالذات في السانيتايزر والمعقمات. الجائحة هذه ما بتخلص، احنا قاعدين نشوف كل يوم في جائحة جديدة، وهذه صار استهلاك يومي. إذا قل الطلب على المعقمات ما تظن راح يكون في يعني مشكلة أكبر بالنسبة لك؟ لا، لأن أول شيء هذه منتج أنا صنعه، أنا قاعد أصنعه وأبيعه في سعر أنا أحدده بعد مناسب حق السوق. بعد ممكن خف التردد لها يودونها في السوبر ماركتات أو كذا، ولكنها ما بتخلص، بتتم إن كانت للمستشفيات، للأوتيلات، مو تركيزي بس على المستهلك نفسه. يعني قد ايه الاستثمار اللي بتحب تحصل عليه وكيف بدك تستعمله؟ الاستثمار اللي أنا عم بحاول أحصل عليه 250,000. الاستثمار هاي بيكون متخصص في منتج عناية. ممكن نجرب؟ أكيد. أنا بقول لك خاصية فيه بعد، ما يسوي لك، ما يلصق يدك ولا يعطيك حبوبات ويتناثر بسرعة. طيب شو البراند اكستنشن لعناية؟ عناية راح تتوزع إن شاء الله، الهدف تبعنا أكثر 100 منتج، منها مالتي بيربس كلينر، منظفات حمام، منظفات ومش وايت ليبلينج انيمور. لا باسمي أنا. وبي تو سي مش بي تو بي. بي تو سي وبي تو بي بعد. وبي تو بي اوكي. نعم، ونقدر نستفيد أكثر من الديستريبيوترز بحيث إنه يوزعون
في كل مكان. فكم عدد مثلا الفنادق او المستشفيات اللي تستخدم منتجكم في البحرين اليوم؟ حاليا عندي فندقين فقط. يعني لو انا كنت فندق اليوم او مستشفى اكيد وابي اشتري من منتج بحريني او من مصنع بحريني، كم عدد الخيارات اللي موجوده عندي؟ منافسيني اذا عديت لقيهم 4 اتوقع. فانت شنو الادفانتج اللي عندك عليهم؟ الادفانتج اللي عندي انا السيرتيفيكتس، انا عندي شهاده نهره للمنتج وللمصنع. شو الادج تبعك؟ الإيدج حاليا احنا حسب ما شفنا في السوق اكثر شيء هو مطلوب عليه منظفات الارضيات. منظفات الارضيات ومعقمات الارضيات. المبلغ 250,000 تطبيقه كيف راح تصرفه؟ هل بتصرفه على انفنتوري ولا على بيكون على اغلبيته بيروح على الماركتينج والديفلوبمنت اكثر من انفنتوري. ايش كثر حجم الطاقه الانتاجيه للمصنع وكم نسبه التشغيليه للمصنع؟ احنا عندنا 4 خطوط انتاج، 3 خطوط سيمي اوتوماتيك وخط كامل فول اوتوماتيك. طاقه السيمي اوتوماتيك في اليوم في خلال 4 ساعات اقدر اسوي 2000 عبوه من ال 1000 ملي. حاليا كم تسوي؟ حاليا في بقارن لانه اي اكيد. حاليا وقفنا انتاج السانيتايزر، عندنا كميات وعندنا منتجات تقدر باكثر من 100,000 دينار ستوك إيه؟ انفنتوري. وحاليا اتجهنا للديسنفكتر سبراي. تعطيني بس نبذه بسيطه كلش سريعه في دقيقه عن الفاينانشال هايلايت. الانيشال انفستمنت كان في الشركه 475,000 دينار بحرين ككونستراكشن وتجهيز مصنع كامل. في 2021 بدينا انتاج في تاريخ 3 بالضبط. سوينا افتتاح المصنع وبدينا انتاج السانيتايزر والديسنفكترز ومواد مختلفه. 3 شهور يعني صار لكم تشتغلون تقريبا. فعندنا سوينا مبيعات مقارب 35,000 دينار بحرين على زبونين. عفوا انت قلت لي في 21 3 2021 اوكي شهر 3 2021 سنه و3 شهور. نعم. وعلى الريفينيوز اللي جبتهم اذا بشيل ديبريشيشن شو كان البروفيت تبعك؟ البروفيت في قد ايه الريفينيوز؟ 15,000 قد ايه؟ كان تقريبا البروفيت تبعنا 20% نت انكم نت انكم اوف 35 يس. بدنا نشوف تراكشن بدنا نطلع على البزنس ذا واي انت يو wanted، مش انه بلشنا وفي ستوك صحيح نقلنا من الوايت ليبل هذا. اي ثينك ذا براندنج از فيري نايس. عرض الفرصه امام مستثمر كما هي الان ما اعتقد انها فكره جيده. اذا اليوم وقفت امام مستثمر وانت عندك منتج ما عليه طلب، منتج جيد لكن ما عليه طلب، اعتقد انه بيكون من الصعوبه ان المستثمر ياخذ قرار انه يستثمر معك حاليا. للاسف قراري لا، وان شاء الله اتمنى مشاركتكم في الدوره القادمه. شرفني ارجع وارويكم ان شاء الله التقدم. ان شاء الله. اكيد. شرفنا. يعطيكم العافيه. ثانك يو. مع السلامه. ثانك يو. انا معك. حطوا 425,000 دينار. اي مبلغ كبير، وبعد فوقها الحين 4 مليون يصير. واو. ستراكتشرد يعني كفكر، الفكر منظم، والمصنع خالص وعنده مصنع منتج خالص وعنده ايسو سيرتيفيكيشن والافكار صح. yeah. المنتج مميز يعني من ناحيه العرض، من ناحيه الكواليتي، من ناحيه جودته، من ناحيه ممكن وضعه يتغير بعقد. I could have done better يعني بصراحة. كان بإمكاني أسوي أكثر. ما قدرت أثبت قدرة إنتاج المصنع، طاقة إنتاجه. الفيدباك اللي أخذته من الجادجز كان رائع، وإن شاء الله بنشوف منتجي on all shelves بإذن الله.